my God، ما احلى المكان. Shit، لا تقول لي بتوقع. فكرت. Wow، شلال خرافي خرافي خرافي. شو بدي اسوي؟ وكأن شيئا لم يكن. هاي سارق. سحابة. انه شو استفاد يعني من سرقتها؟ Wow wow wow، هدول مو طبيعيين. الجليد عم بضحك. بدي يوصل الطلبية. عم بصير؟ شو عم بصير؟ انه لازم يناموا عليها مشان يطلعوا يفوزوا. ها ما بدها شي. يي فلت الدولاب. هي كأنها الكاميرا. Oh my God, shit. 28, 29, 30. Oh my fucking God. خبطة مو طبيعية. طيب شو بدي اعمل بعدين؟ ما عاد فيك تمط حالك اكتر من هيك. والله عملة اللي عندي. Shit, oh my God. Oh no. No, oh my God. هدول اللي عم بقولكن عليها انه هيك نفسي اسويها شي يوم. Wow. Fuck. ايوه.